انا ناذر لو اجيت انثر عليك، عاني ناذر لو اجيت انثر عليك، ولو شنثر شنثر يا حدايق يا وريد، انا طشلك ورد، لا والله عيب، انت لازم فوقك نطش الولد. انا طشلك ورد، لا لا والله عيب، انت لازم فوقك نطش الولد. قمت ادورك بالنفس قد ما قريب، هالشي قمت اتلمسك رغم البعد، كثر ما دورتك بين الوجوه، الوجل بشامة اروح اللي ورد، وبزودك بس لك ما حد يوازيك الى قائد المقاومة السيد المجاهد مقتدى الصدر. بزودك بس لك ما حد يوازيك، خذت شمر عليها من احد القبور، يا الكاسر ظهرها من احد الالفين، من احد ما كان اسمها يكسر ظهور، جمر كضيتها وذبيتها رماد، وتحت جمرة عباتك قامت تجور، ودخلت لها بوقت ما بي تصاوير، فقط كاميرا ربك كانت تدور، وملت عين السما صورك يا مولاي، وترست عيوننا من شيبتك نور، ترى العليا وغلاتك شبت وياك، وتراهم تسوع وما بيكم قصور. البعض سحقوها هسه وهي خفتات، وسحقها ابن الصدر كانون مجهول. البعض سحقوها هسه وهي خفتات، وسحقها ابن الصدر كانون مجهول. لمن بردت تريد تسجل انجاز، اشو ما بينت من كانت تفور. لمن بردت تريد تسجل انجاز، اشو ما بينت من كانت تفور. لمن صارت خبز شبقوها مولاي، بس انت شبقتها وهي تنور. لمن صارت خبز شبقوها مولاي، بس انت شبقتها وهي تنور. يا فدوة تروح لك نص من الحساب، وثلاث ارباع من ساساتنا الزور، الحكي عليك بنفاها تندم عليه خطيه، وما مجرب يوم الزمور. الما شايف لمضهن حقه مولاي، الما طق البذانه هذا معذور، العافك هذا شاذ من الله مكروه، ابد ما ينجمع ما عنده دستور. ركض للمنصب السيد، ركض للمنصب السيد، ركض اي ركض حتى على مود يكمل الدار. كان اترك وطننا لزيد وعبيد ودخيل الزهرة عدنا شلون ناطور، وحق عود شي تبوك انت التحاميه، العراق بشاربك يا ابن الصدر ثور. بنينا لك مواضع فوق الضلوع، وبنيت لنا وطن فوق من القصور، لعيونك كشخنا بنشغة الموت، وصرنا لك شباح بهيئة طيور، بهلاه الموت زفينا الصواريخ، وعلى الهاور رسمنا ورود وزهور، وتريقنا على صوتك بالسراديب، ولبسنا لك مناية يوم عاشور، وتغدينا على صوت المدفعيات، ثمر صوت الرعيد يفك الصدور. الرصاصة توصلك علوية، الرصاصة توصلك علوية، تنزار مو شتالة جدتك جايبة نذور، إذا طاحت سرية تخضر جيوش، وخضرنا على جلد الموت كافور، وشربنا الموت خاطر خاطر نعيش، شربنا الموت خاطر خاطر نعيش، وعلمتون بهاشم صرنا شاشور، أو علمتون بهاشم صرنا شاشور. وإلى كل فاسد وهو يتسمى بالسياسي، حتى لا أطيل عليكم، ما فرغت لكم لهسه بالجهاد إلى السياسة الفاسدين، ما فرغت لكم لهسه بالجهاد. ببرا داعش عود دور لك مفر، ما فرغت لكم لهسه بالجهاد. ببرا داعش عود دور لك مفر، خلني ساكت لا تنفرز مستحاي، خلني ساكت لا تنفرز مستحاي، اشتغل واسكت لا اشكل لك خطر، وعلمنا نخ السيد على البرلمان يطب بكم طبة الجرف الصخر. المونتاج كرار الخطابي.